On va passer aux techniques de cuisson اللي داخل في la concentration aussi. Frire. Frire هي كنقليو، القليان. Donc frire هي كنطيبوا واحد ال produit في واحد le bain d'huile، واحد الزيت بزاف تيكون سخون لواحد الدرجة الحرارة quelconque. Ça dépend على ال produit اللي غنديرو. كل produit اللي خصو واحد الحرارة ديالو، ماشي ضروري 180 ولا 170. كاين des produits نقدروا نديروهم في قل ديال الحراره. OK، لما كيسخن لينا هذاك الشيء كنلوحوا داكشي ديالنا اللي غادي نقليو. Donc بالنسبة للزيت، خاصو يكون واحد الزيت اللي كيتحمل الحرارة اللي غنقليو به، وخاص واحد يكون الزيت اللي ما فيهش شي odeur، بحال كان الزيت de palmier ولا l'huile ديال les amandes ولا شي حاجة غادي يدير لنا الريحة في ذاك ال produit. خاص الزيت يكون neutre، ما فيهش شي ريحه، ويكون كيتحمل درجه الحراره. Donc ملي كنقليو داك الشيء، خاصنا يعني ديما نقليو في اخر moment، يعني حتى كيدخل ال client حتى عاد فاش كنقليو، حيت ال client ما تيبغيش يتسنى longtemps. خاصنا غير نقليو، نصيفطو داك الشيء croustillant مقرمش. OK، donc ملي تنقليو كنفينيو، كن égoutter يو هذيك ال friteuse ولا داك الشيء اللي مزيان، وكن égoutter يوه مزيان، يعني نسقطوه مزيان، وكنحطوه فوق des papiers absorbants باش يتحيد منه الزيت. وعاد باش كنديروا ليه l'assaisonnement، الا كان salé تنديروا un peu de sel، الا كان sucré مثلا، بحال مثلا نقدروا نقليو des beignets de pommes fruits ولا des beignets de banane ولا شي حاجه، الا كان sucré كنديروا ليها un peu de sucre في الاخر. Il ne faut jamais clocher، يعني نغطيو على les fritures، parce que راه الا غطينا عليهم كيتعجنوا وداك الشيء. Donc voilà, frire.